لاعب سابق، لماذا جيت في هذا الفترة؟ الحراش كل موسم يقول لك يشبه أخوه. وش صار في اتحاد الحراش هذا الموسم؟ لأنه تعادل في جمعية وهران، خسارة مع مولودية البيض، ثم خسارة مع رائد القبة، الخسارة مع واحد منافس ديربي. كانوا أفضل منكم ولا؟ لا يا خسارة ماشي كانوا أفضل منا، سوف كو احنا بون سي في كو هذا العام كان عندنا بروبليم داير ديماريت بالفريق هذايا. كنا ما كانش عندنا رئيس، كان عندنا ديريكتور بريزون تاع ديريكتور جعفر بوسليماني، وقلعنا يعني بالفريق اون ريكروتي 18 جوار. اون ريكروتي 18 جوار، اون ريكروتي ان نوفو انترينور. الحمد لله هاد اللاعبين كما يقول لك استجابوا لنا وسينيونا دي كونترا وبدينا لا بريباراسيون. مي على بالنا بلي كان عندنا بروبليم تاع لي دات، صدير وجدنا ميم لين ايكيب بي، صدير قلنا اون كا وين ما يتكاليفيوش ليكيب ا نلعبوا بليكيب بي. ليكيب بي الي كونستيتيوي براتيكمون دي زيسبوار اي دي نوفو جوار اسبوار تانيك. لعبنا لو بريم ماتش في لاسكو ونا فيه ماتش نول في وهران. دوزيام ماتش تاعنا لعبنا مع البيض زيتي بلو فور ماشي فوق علينا، مي سي اون ا مال جيري لو ماتش باسكو سي دي جون مونك ديكسبيريونس. اي لو ماتش تاع طحنا الماتش تاع القبه سيتي ماتش ديربي توجور ميم في لا ناسيونال كنا الحرس القبه ديجا كانوا دي ماتش ديربي. او كور دو لا سيمان لي جوار اللي راح يلعبوا لي تيتولار صدي جبناهم مي زيتي با سيور بلي راح يدخلوا. كنا في الدوت اسكو يتكاليفيو ما يتكاليفيوش، نخلصوا ما نخلصوش. الو اون بريبارا لونترينور دو زيكيب في لا ميم سيمان، ايكيب بالك راح تدخل وايكيب اذا ما دخلش تدخل هذه. مي ماغري سا يعني اللاعبين مشكورين على كل حال. سي لا بريمير فوا وين لعبوا بيناتهم، سي دي جوار كاع جدد وين لعبوا بيناتهم لو بريمير ماتش اوفيسيال ما بيناتهم. قالوا لي صحيح شيء عادي وشيء طبيعي بالنسبة لأي نادي مدرسة يجيب 18 لاعب في موسم. سا سي ان كومول اللي راه اكزيستي دوبي 10 ans. دوبي 10 ans الحراش ما عندهمش ولادهم اللي يلعبوا في الحراش. هذا سي ان كومول تاع اللاعبين يلحقوا اسبوار يروحوا. الو لا فورماسيون تجيب لاعبين سي فري جابوا دي بون جوار مي لعبوا راحوا داروا الحراش اون ترومبلان. كي تشوف لي بونجاح، كي تشوف لي جوار اللي يلعبوا في سطيف بون نسيت انا سماواتهم، مي ما بقاوش ولاد الحراش. الو في هذاك لو كوميل هذاك لا فورماسيون تاع الحراش نقصت. الو دوكا رانا كيما نقول لك رانا نخلصوا الكوميل تاع لي ديزون اللي ولاد الحراش ما بقاوش يلعبوا في الحراش. شكون يتحمل المسؤوليه في هذه الادارات اللي جازوا ولا وين راه المشكل؟ سا سي لا بوليتيك تاع لي ديزون اللي كان رئيس، اللي كان مدرب، اللي كان اكسيونير، اللي كان ديريجون. هذه لا فيلوزوفي جابها رئيس ولا جابها لونترينور اللي كان اون شاف مشات لهم. سي فري كنا نلعبوا ديبو فوتبول، كانوا حراش يبارتيكو ديبو فوتبول. مي هاد اللاعبين احنا الحراش ما استفدتش منهم باسكو سي دي جوار كي زون في ان اون اوسي في الحراش. سي غراس الحراش اللي داروا اسماوات ولعبوا في الفريق الوطني واكتوالمون راهم دي بروفيسيونيل في لو اون نيفو. هل هذا هو يرجع للكلام اللي قالوا العيب عليك وانه كل النجاحات هو صنعها لك؟ صنعها لي العيب؟ هو التصريح تاعو اللي قالوا. ايه واش قال التصريح؟ اللي قال فيه انه هو من كان السبب في كل النجاحات اللي حققتها انت. بالك سي بوسيبل مي انا جو فوا كو النجاح تاعنا اللي في الحراش سيتي الحراش كان ان جروب، كانت اون ايكول. لا بليبار دي جوار كنا كاع خرجنا من المدرسه الحراشيه، اونيتي توس دي زونفون دو كلوب تاع لي ساماش. الحراش راه في سورتي دي غران جوار كي زون في لي بو جور في لي كلوب الجيروا ولا ا ليترونجي. بوتيت كو هو سي فري كيما لايب الى دي لي كاليتي وعنده لي ديفو تانيك، مي الى دي كاليتي. ماشي نقول لك باللي هو ما شاركش في النجاح تاع الحراش ولا باسكو ما خديت كوب دالجيري 87 كان في بارتي دو كوميتي ديريكتور. اون 98 دينا الشامبيونا كان هو بريزيدون. واحد ما ينكرش لعبنا كوب دافريك معاه، لعبنا لا كوب اراب تانيك. مي واش نقول لك انا نقول لك باللي يعني اكتوالمون احنا لو كوميل قلت لك تاع لي ديزون اللي دوكا ولينا نجيبوا لاعبين باسكو لاني باسي الحراش تانيك جابوا لاعبين كي ميريت با، يعني كي ميريت با دو جوي الحراش. ما يقدرش ينطبق هذا الموسم على واش قلت انت العام الماضي، اللي قلت بالتصريح اللي قلت انه بعض اللاعبين مستواه محدود جدا واللي خلاتك ربما تسرح هذا الموسم كثير من الاسماء. يختلف هذا الموسم عن العام الماضي لانه مستوى محدود؟ هذا العام باسكو انا في الحراش هذا العام ما درناش لي ديسبيتمون كيما لاني باسي التجارب. الحراش ماشي كلوب تاع التجارب، تنجم تجيب ان او دو جوار تشوفهم ما تعرفهمش مي تشوفهم ان دو تخوا جوار ماكسيموم. بصح باش الحراش بروف كلوب بروفيسيونيل انت دير تجارب دي زيسي تاع 40 لاعب
ما كاش من هذه لكن هذه كانت معروفه في الحراش منذ شارف، يعني كان يدير تجارب. كانوا عنده دي جوال سبيسيفي كما يقول لك مختصين جابوهم له من الغرب. يعني كان معها سالم واسمه لونترينور هذاك سالم ماشي سالم سباع وهراني اوفا كانوا يجيب لاعبين من الوهران يعني سيبلي سي دي جوار يعرفوا يلعبوا كره القدم. سي دي جوار سيبلي زاد جابهم الحراس زادوا تفورماو يلعبوا دون ان كرون كلوب لقاو راحتهم. وبونجاح كي جا الحراش كان يلعب في كلوب دو تروازيام ديفيزيون. تجربه شارف كانت ناجحه في الحراش؟ وي شارف وماتير دو ريزولتا خالد وماتير دو ريزولتا نو باسكو الحراش في 10 سنين ما خدينا والو معاه. وفورماسيون وي حنا كاسكو فوز بينيفيسي هل استفدتوا من هذه الفورماسيون؟ نو صافي غير ناجحه. اللاعبين اللي استفادوا من الكلوب مي لا فورماسيون حنا اللي في الحراش ما استفاد منها والو. تحس انه ضيعتوا كثير من السنوات في اتحاد الحراش ضيعت بزاف سنوات. 10 سنين ما ديناش جازوا دي كرون جوار في الحراش دي جوار رونومي كانوا ينجموا مينيموم كل عام بيتو تيتر. خلوني سي نبقاو ندوروا بن سمره لفكي العايب الاسماء الله يرحمه بن سمره الله يرحمه ذات الاسماء اللي متعودين على اتحاد الحراش. هل المشكل في الاسماء هذه اللي ترشح اللي تراس اتحاد الحراش لانه تبقى الدور في حلقه ولا وين راه المشكل؟ لانه كل موسم يتبع خوه. هذا واش يقول المناصر تاع الحراش؟ وي سي فري شوف هو البروبليم تاع الحراش هادو لي زاكسيونار من نهار ولات شركه الحراش ولا ان بروبليم باسكو لو بروبليم تاع الحراش من البكري كان بروبليم تاع دراهم بصح باين كاينه السياسه. هو المشكل تاع الحراش السياسه ان بريزيدون تبع الكلوب تبع لي ديريكت. دوكا كي ولات شركه دائما كان كونسيل دادمينستراسيون كان ان بريزيدون. الكونسيل دادمينستراسيون دائما يتبدل 2 3 زون يتبدل يجي نوتر بريزيدون. شاك بريزيدون عنده اون فيزيون دو جو عنده لا فيلوزوفي دو ترافاي تاعو. الو تبقى الكلوب بقى يباتيني مي لو بروبليم تاع الحراش سايتي توجور لو بروبليم دارجون. المشكل تاع الحراش مام هذا العام مشكل دراهم مشكل هذا العام صافي لونطون ملي صافي 10 جور ملي جا البريزيدون كي انستالي كوم بريزيدون تاع الكلوب لفكي وي وين خلص لي دات باش تكاليفينا تمانا في هذا الاسبوع. مي ان شاء الله دوزا برومي بور لا سيمين بروشين ثاني باش يخلص اللاعبين لي موا تاعهم اللي ما خلصوهمش. اي جيسبر ان شاء الله يعني كيما يقول لك بوتيت كو الكلام اللي قالوه هو راح كما يقول لك الوعد تاعو اللي قالوه لنا ان شاء الله راح يمشي. وشنو هو الوعد اللي اتحاد الحراش؟ انا نتحدثوا على 3 نتائج سلبيه لحد الان اذا صح التعبير لانه النتيجه الاولى خارج الحراش مع جمعيه وهران مدرستين. وشنو هو الاوبجيكتيف تاعكم اتحاد الحراش هذا الموسم؟ الحراش سايتي توجور لوبجيكتيف تاعهم سي لاكسيزون ما عندناش دراهم نقولوا لاكسيزون باسكو سي ان كلوب كي ميريت دو جوي اون بروميير ديفيزيون لا فيريتي. مي توجور عندنا العراقيل في المشكل تاع الاموال باسكو دي جوار اللي يدي في 10 شهور يدي شهرين ما كان اوكين موتيفاسيون.